دلوقتي انا لو عايز اقول لواحد او واحده انا بحبك او بحبك، اقولها ازاي؟ لو عايز تعرف خليك معانا. السلام عليكم، खुश आमदीद मेरे दोस्तों। आपका क्या हाल है? मेरा नाम साद महमूद है और मेरे चैनल में आपका खैर मकदम है। मेरा चैनल में आपका स्वागत है. اهلا بكم في حلقه جديده من كورس تعلم قواعد اللغه العربيه على قناه ادرينالين. دلوقتي هنعرف ازاي نقول بحبك، اقول بحبك بالاردو او بالهندي ازاي. طيب في الاول لما نيجي نبص مثلا على كلمه احبك في العربي هنلاقيها كلمه واحده بس مكونه من 4 حروف، صح؟ لكن لما نيجي نبص على احبك في الهندي هنلاقيها جمله كبيره فيها تراكيب كبيره، يعني جمله تامه. هو مش المفروض ان اي جمله بتتكون من فاعل وفعل ومفعول؟ ده صح. طيب تمام. طيب فين احبك؟ مش المفروض دي جمله؟ طيب فين بقى الفاعل والفعل المفعول في كلمه احبك؟ ده من اعجاز واختصار اللغه العربيه. ضمير الفاعل مش هنحتاجه، يعني لما اجي اقول انا احبك، هي انا احبك دي تمام، لكن هنا يعتبر حشو في اللغه العربيه. لو قلت انا احبك ده حشو في اللغه العربيه. ليه؟ لان احبك كفايه، خلاص الاختصار كفايه. يعني احبك هي انا احبك، فلما اقول انا احبك واحط هنا الضمير في الاول اللي هو انا، ده يبقى كده يعتبر حشو في اللغه العربيه، فمالوش لازمه. يعني بلاش نحطه، اقول احبك على طول. طيب ده كده الفاعل ما حطيناهوش، حذفناه عشان الاختصار. طيب تمام. والفعل اللي هو الحب، انا احب، تمام. طيب فين بقى المفعول اللي هو الكاف اللي في الاخر، احبك انت. بدل ما اقول انا احبك انت، خلاص انا احبك، الكاف دلت على المخاطب وخلاص. يعني عندنا كلمه احبك الكاف هنا متصله بالفعل، دلت على اللي انا مخاطب بيه. خلاص اللي بيسمعني دلوقتي هيفهم ان انا اللي بحب، ان انا اللي بحب، وان هو اللي بيتحب. خلاص هي كده جمله كامله اتفهم معناها. معنى كده ان كلمه احبك هي كلمة مشتملة على الضمير في نفسها، مش هيذكر في الجملة. والحاجة التانية ان ضمير المفعول متصل بها في الاخر، تمام، وده على مين اللي وقع عليه الحكم. يبقى اقول احبك من غير انا اللي في الاول وانت اللي في الاخر، يعني مش هقول انا احبك انت، خلاص احبك بس. احنا قلنا ان تكوين الجملة في العربي فاعل مفعول. تكوين الجملة في الهندي ازاي؟ هيبقى فاعل مفعول فعل، يعني المفعول هيجي قبل الفعل في اللغه الارديه، يعني الفعل هو اللي هيجي في الاخر في الجمله الارديه او الهنديه، تمام. الفاعل في الاول عادي، المفعول والفعل هيتبدلوا. بدل ما كان عندنا الفعل وبعدين المفعول، لا هنجيب المفعول الاول وبعدين الفعل. الكلام ده في العربي ازاي؟ الكلام ده في العربي مثلا انا احبك، فين الفاعل؟ انا. فين الفعل؟ احب، فعل الحب. فين المفعول؟ الكاف، احبك، انا احبك، تمام. انا احبك، خلاص دي جمله كامله مكونه من فعل وفعل ومفعول. طيب في الاردو بقى انا احبك في الهندي هنقولها ازاي؟ في الاردو هنقولها ازاي؟ افتكر معايا بقى كده ضمائر الفعليه في اول حلقه خالص، كانت في بدايه في سلسله الكورس ده. انا، يعني ايه انا؟ ضمير الفاعليه انا، مش انا اللي بحب، يعني انا هنا الفاعل، يبقى هقول هنا ضمير، هستخدم ضمير فاعليه، تمام. ايه ضمير الفاعليه؟ انا، تمام. يعني ايه؟ يعني مي. بعدين بقى خلاص كده خلصنا من ضمير الفاعل، لسه فعل ومفعول. احنا قلنا ان الفعل والمفعول في الاردو متشقلبين، يعني هجيب المفعول الاول وبعدين الفعل. طيب المفعول كان في احبك ايه؟ اللي هو الكاف اللي هو المخاطب. يعني هنا احنا عندنا 3 ضمائر مخاطب في اللغه الارديه، تو وتم واب. تو يعني انت، تم يعني انتم، اب يعني حضرتك او سيادتك او فخامتك، اللي هو اللفظ التفخيم اللي احنا اتفقنا عليه. تو ده مش بيستخدم لاي حد، يعني تو بيستخدم في حالات معينه بس. ايه هي الحالات دي؟ يعني مثلا في السوق، مثلا في الشارع، 2 اصحاب قوي، في الشتيمه مثلا بيستخدم تو. لكن في الوقت العادي، تمام، اللي هو في اي محادثه عاديه ما بيستخدموش تو، بيستخدموا تم للمفرد. يعني هو بيكلم واحد وبيقول له تم، بيقول له انتم. ده يعني صيغه احترام شويه برضو، يعني الاحترام للمتكلم. هي مش للتحقير زي تو ولا للتعظيم زي اب، يعني هي حاجه وسط كده. ودي اغلب 90% بتستخدم في المحادثه والكلام، يعني هي تقريبا هي المستخدمه. يعني تم بتستخدم انت وبتستخدم انتم. لما تعوز تحقر اللي قدامك بتقول تو، ولما تعوز تعظمه بتقول اب. وطبعا الضمائر ما فيهاش تذكير وتانيث، يعني واحد بتقول له تو وواحد ده بتقول لها تو، واحد بتقول له تم وواحد ده بتقول لها تم، واحد بتقول له اب وواحده بتقول لها اب، زي بعض بالظبط، مفيش اي اختلاف. انا عايز اوصل من ده كله بايه؟ عايز اوصل من ده كله ان انا هجيب ضمير المفعول من الضمير ايه. يعني انا دلوقتي انا عايز اقول، انا قلت الفاعل اللي هو مي. طيب انا بحب مين؟ انا بحبك، تمام. يبقى بحبك المخاطب ده هستخدم تو ولا تم ولا اب؟ زي ما انت عايز. طبعا هو لو هو يعني بتبقى مستبعده شويه، لان انت مش هتقول لها او مش هتقول له انا بحب حضرتك، يعني مش موجوده. يعني خلاص انت بتحب واحده وبتحب واحده بتقول لها تم،
تمام، انا بحبك، مش بقول لها انا بحب حضرتك يعني. يبقى تم هنا احنا اتفقنا ان هي للضمير المخاطب العادي بين اي اتنين عاديين. تمام، يبقى تم ضمير المفعوليه منها ايه؟ يا تم هي يا تم كو. احنا خدنا كده في درس ضمائر الفاعليه. لكن هنا في نقطه تانية، في افعال ما بتاخدش ضمائر المفعوليه دي زي ما هي. يعني احنا قلنا ضمائر المفعوليه يا تم هي يا تم كو، صح؟ طيب تمام، دلوقتي مش لازم استخدم يا تم هي يا تم كو، في افعال تستخدم حروف تانية خالص. احنا قلنا كو اللي هي ضمير الفاعليه، لما بنحطها خلاص الضمير ده بيبقى مفعول. لكن في افعال ما بتاخدش كو كضمير كعلامه مفعوليه، في بتاخد حروف تانية زي سي مثلا، زي اللي هو الفعل بتاع النهارده ده هياخده اللي هو فعل بيار كارنا، اللي هي ان يحب، بيار كارنا ان يحب. طيب بس بيار كارنا ما بياخدش حرف المفعوليه كو، بياخد حرف سي. فاكر حروف الجر؟ مي سي بارتك، سي ده اللي بياخده حرف الجر، سي اللي هو حرف الجر ده اللي بياخده الفعل بيار. وكذا في افعال تانية هناخدها في وقتها ان شاء الله، كل فعل له حروف معينه بتيجي معاه. يعني هنقول ايه بدل ما اقول مي توم كو بيار كارت اهو؟ لا، هقول مي توم سي، هشيل كو اللي بعد توم واحط سي، مي توم سي بيار كارت اهو. طيب انا قلت الفاعل مي، انا توم سي المفعول، عشان احنا قلنا ان الفعل ان تركيب الجمله في اللغه الارديه بتبقى فاعل مفعول فعل. الفاعل جبته مي، المفعول توم سي. تمام، المفروض اللي هي توم كو وشيلنا كو وحطينا سي مكانها علشان بيار بياخد سي. مي توم سي، مي توم سي ايه؟ مي توم سي انا انت ايه؟ انا ايه الفعل اللي بيقع عليك مني؟ الحب، بيار كارنا. طيب بيار كارنا هنصرفه هنا في زمن الحال المطلق، هناخد الازمنه في وقتها ان شاء الله، هتبقى شرح تفصيلي باذن الله. المهم هنقول دلوقتي مي توم سي بيار كارنا هيتصرف في الحال المطلق مع المفرد المذكر اللي هو انا، هيبقى بيار كارتا هون. بيار كارتا ده متصرف هنا في الحال المطلق مع المفرد المذكر. هو اللي هي الرابطه بتاعت مي، احنا متفقين ان كل فعل له رابطه، ملوش دعوه هنا بتصريف الافعال ولا باي حاجه تانية. يبقى هنا الجمله وصلت معانا لايه؟ مي توم سي بيار كارتا هون. مي الفاعل، توم سي المفعول، بيار كارتاهو الفعل والرابط. ده كله لو اللي بيتكلم ولد. انا قلت لك ان احنا بيار كارتا بنصرفها للمفرد المذكر. طيب لو اللي بيتكلم مفرد مؤنث، يعني لو اللي بتتكلم بنت وبتقول لواحد او واحده يعني عادي انا بحبك او بحبك، يعني تقولها ازاي؟ لو بنت اللي بتتكلم هتقول مي توم سي بيار كارتي هون. احنا قلنا في قبل كده ان الالف هي علامه المفرد المذكر في اللغه الارديه، والياء هي علامه المفرد المؤنث في اللغه الارديه، والياء المجهوله هي علامه جمع المذكر في اللغه الارديه، والالف والنون غنه هي علامه جمع المؤنث في اللغه الارديه. قلنا الكلام ده قبل كده. فمعنى كده ان انا لما اقول بيار كارتا فمعنى كده ان اخرها الف، معنى كده ان هي متصرفه للمفرد المذكر. طب لما اقول بيار كارتي معنى كده ان هي هتتصرف للمفرد المؤنث. طب لو احنا مجموعه شباب وبنقول نحن نحبك، تمام، هقولها ازاي؟ هقول هم توم سي بيار كارتي هين، هم توم سي بيار كارتي، نحن نحبك. كده باش انت عرفت ازاي تقول انا بحبك او بحبك. بس كده، دي الغايه من حلقتنا النهارده ان شاء الله. اتمنى تكون المعلومه وصلت كامله. لو في اي استفسار في تركيب الجمله تواصل معايا وهجاوب استفسارك ان شاء الله. واخيرا لو كنت لسه ما عملتش سبسكرايب في القناه اعمل سبسكرايب وشير الفيديو عشان يوصل لاكبر عدد ممكن من الناس ويسمعوه ويعرف يقول بحبك ازاي بالهندي. خدها حافظ.